إن شاء الله بتمرق على خير. وعلى قولتك يعني نتقاسم المخاوف، بس هالمرة رح نتقاسم الحزن ورح نعيش مع بعض كل التفاصيل. امتى مسافر؟ الأسبوع الجاي. إيمان ما رح تكون مبسوطة. بعرف، لساتها صغيرة، بكرة بتفهم.